خو، انا كرهت نطلع للدار نلعب شوية PS4. مازال ما بعتها. وش راك تماني؟ باش تشري PC bien sûr. وشنو راك حاب تقول؟ ال PC خير من ال PS4؟ هذه حاجة باينة. الحاجة الأولى، حنا نقدروا نلعبوا ب 200 FPS، نتمتعوا بال jeu maximum. ما تضحكنيش يرحم بابك، ما كان حتى واحد فارغ شغل باش يشري écran تاع 200 FPS ب 6 ملايين، وحنا بنفس السومة قادرين نجيبو PS4 ولا قل كاع. عباك نتوما اللي نيتي تجيبوها ب 20 مليون. وباش نزيد لك، حنايا كي نحبو نلعبو في دار واحدة اخرى نفتحو كارطونة، نحطو ال PS4 ولا فايس تاعها ونرفدوها ونروحو وين نحبو بها، خفيفة easy peasy. وانتوما كي تحبوا ديبلاسيو ال PC لكاش دار واحد اخرى، يشوفكم واحد ما يعرفكمش يقول هادو جابو قشهم، sûr جاو يسكنوا جدد هنايا. صح، عنده الحق، les consoles خير من ال PC. بلا شكمي طبق. وحنا كي نلعبو مرتاحين كاع، واش كاين من البعيد متكيين ولا مكسلين كيما تساعدنا نريحو. عباك نتوما لاصقين في l'écran داخلين فيه كاع، حتى عينيكم ولاو حمورة تقول كنتو كش ما تزطلو ولا، وظهركم معوج ومعوق كاع، لو كان تحط فوقو كاس ما والله ما يتدفق. خلاص كملت، هذا ما كان. الا شايف روحك ديبلاسي بزاف تقدر تشري PC portable gamer، no problème، خفيف اكثر من PS4. ولا تهضر لي تاني على كي تلعب مرتاح، حنا تاني عندنا مانيطه تاع السوني وعندنا واحده اخرى تاع ال Xbox، نقدروا نلعبوا بهم بين زوج. ولا عفسه المليحه كاع في ال PC هي les jeux مكراكين، les jeux كاع قريب كاع باطل. ولاك حاب تشري تاني no problème، كاين Steam، كاين Origin، كاين Blizzard، هادو كاع تقدر تشري منهم. عباك نتوما السيدي بمليون صافي، لو كان طب 1,5 مليون وتشري بها انيتي تربح كاع les jeux باطل plus 60 FPS، وبنفس السومة قادر تشري PS4 و10 les jeux برك en plus 30 FPS. زيد قول لي هادي تاني ما كاش منها. اصبر، علاش كش ما بقى؟ مازال كاينه عفسه واحدة برك وهي اللي ما تحلموش بيها، الحصريات. الحصريات بالكش ما تقول لي كاك تهضر، عباك بليك حنا عندنا اكثر من 5000 game حصريا لل PC برك. اه بصح كاع عاملين كي الخرا. نقول لك حنا ما عندناش بزاف حصريات ماشي كيما نتوما، بصح كاع العاب اسطورية اللي نتوما obligé تلعبوهم في حياتكم، منهم Days Gone، Uncharted 4، Last of Us، Horizon Zero Dawn، ومازال ومازال. وعندنا ال game اللي حيدي game of the year تاع هذا العام وراهو مصنف من افضل 10 العاب كاع في هذا الجيل، God of War. الحصريات دا باصلة صاحبي. Maybe we lost this fight, but we didn't lose the war yet.